معلش انا اسف، جيت عليك جيت عليك. خلاص صح. انا اسف انا اسف، انا معرفش، انا فكرتك انت خلاص هاتسو هو اطلع جنب هاتسو هاتسو هاتسو. ايه انا معرفش، انا عندي برد. فاكر طيب اتفضل. انا عندي برد، انا غصب عني. خلاص ماشي اتفضل. جيت عليك طيب. اتفضل يا صاحبي خلاص اتفضل. انا معرفش، خلاص يا صاحبي اتفضل. انا معرفش، انا بقول لك انا خلاص ماشي، ما تقعد تخش هات لك منديل. معرفش. اتفضل. مش كده يعني. صاحبي هو انت انا قاعد الميه انت ايه ده؟ بغسل وشي. تغسل وشك ايه؟ مش كده. انا اسف المفروض انا اقول لك ايه بقى؟ انا اسف يا عم، انا بتاسف لك. طيب يلا اعمل يا صاحبي ايه؟ بعد اذنك خد بالك. صاحبي انا بتاسف لك، انا بقول لك يا انا اسف. صاحبي بعد اذنك خد بالك. ما هو مش هينفع كده يا جماعه. يا جماعه بغسل وشي، يا جماعه بغسل وشي، اعمل ايه طيب يا صاحبي؟ يا صاحبي ده حوض، اغسل وشك جوه الحوض يا صاحبي. انت انا هنا جنبك، ايه ده؟ مؤاخذة يا صاحبي، انا اسف. ماشي اتفضل يا باشا.